المنتج المنفذ لهذا الإصدار حسين الفقير. ردناي يا لاه من الربع كفيت، يا لاهي يا لاهي من الربع كفيت. ردناي زعلت بس حظ ما ادري شلون قلبك حنين. ردناي وعلم قد ونين علي، ردناي براسي وعزف سبعة وكاتبي، بحياتي ابن الناصرية، بحياتي ما زعلت احد ولا ذيت شخص وبطقها عيب اقتل، ولا ذيت ولا ذيت ولا ذيت ابوي قال الحجايه، ولا ذت بذني وراح اقول لك شنو هي. خالق ابوي حجايه طبعت بالاذين، من تطب ديوان خل روحك رزن. ترى هو الديوان ميدان وديوان وكل شيء. قال ابوي قال ابوي حجايه طبعت بالاذين، من تطب ميدان خل روحك رزن، وارفع ايدك فوق راسك ظل فطين، جل السامع وموش كل واحد تسولف للثقال، اكواد معد تفهم للرطن، والله موش كل واحد تسولف للثقال، اكواد معد تفهم للرطن. اللي يعرف رنت الهون، هو بس القاعد بالديوان اللي يعرف رنت الهون، بس القاعد بالديوان اللي يعرف رنت الهون، بس القاعد بالديوان.